الفيديو ده examples on integration by parts. Integral of x times e power x over x plus 1 squared by dx. يعني عندي x plus 1 squared في denominator هتطلع في numerator بنيجاتيف exponent. مين فيهم اللي هنعمل لها integration ومين فيهم اللي هنعمل لها derivative؟ x plus 1 power negative 2 لو عملت لها derivative هتزود النيجاتيف power وهتبقى نيجاتيف 3 وده هيصعب الموضوع أكتر. لكن لو عملت لها integration ده هيقلل النيجاتيف exponent وهتبقى الباور نيجاتيف 1. الفانكشن اللي هجيب لها integration هي x plus 1 باور نيجاتيف 2 والفانكشن اللي هجيب لها derivative هي x times e باور x. x plus 1 باور نيجاتيف 2 الانتجرال هتبقى باور n plus 1 over n plus 1. نيجاتيف 2 plus 1 هتبقى باور نيجاتيف 1 over نيجاتيف 1 يعني هيبقى عندي نيجاتيف ساين هنا. الفانكشن اللي هاخد لها الديريفاتيف هي x times e باور x. The product of two functions. هاخد derivative of the first times the second plus derivative of the second times the first. Derivative of x is 1 times e power x plus derivative of the second يعني derivative of e power x is e power x times x. يعني هتبقى x e power x plus e power x. دي الفانكشن اللي تعمل لها integration. دي الفانكشن اللي هيتعمل لها derivative. ودي بعد ما جبنا الديريفاتيف همشي بالظبط بالسيكونس ده. انا هاخد دي تايمز دي ماينس انتجرال اوف دي تايمز دي. هبدأ بالاكسبريشن ده تايمز البراكت ده فهيبقى عندي x تايمز e باور x تايمز البراكت ده وعندي نيجاتيف ساين هتطلع في اول الاكسبريشن فهتبقى x e باور x تايمز x بلس 1 باور نيجاتيف 1 ماينس انتجرال اوف البراكت ده زي ما هو نيجاتيف تايمز نيجاتيف فالنيجاتيف ساين هتتكنسل هتبقى بلس انتجرال اوف x بلس 1 باور نيجاتيف 1 تايمز x e باور x بلس e باور x. البراكت ده عنده نيجاتيف اكسبوننت هينزل في الدينومينيتور. نفس الشيء هنا وهنا هاخد e باور x كومن فاكتور فهيبقى e باور x تايمز x بلس 1. البراكت ده هيكنسل up and down ففاينلي هيبقى عندي نيجاتيف x times e power x over x plus 1 plus e power x plus constant c. Example, integral of 1 plus 4x power 4 times e power x power 4 by dx. Bracket ده فيه two terms 1 plus 4x power 4 فبالderivative property multiply e power x power 4 by each term inside the bracket. فهيبقى عندي two integral of e power x power 4 times 1 يعني تبقى e power x power 4 by dx plus integral of 4x power 4 times e power x power 4 by dx. هنا ظهرت لي integral of e power x power 4 by dx. هسيبها شوية وهرجع لها تاني. integral of 4x power 4 times e power x power 4 عندي product of two functions. الpower of e هنا هي x power 4. الديريفاتيف of x power 4 هو 4x power 3. لحسن الحظ أنا عندي 4x power 4 هعمل factorization ل x power 4 ل x times x power 3 فهيبقى عندي x times 4x power 3 times e power x power 4. الفانكشن دي كأنها بالظبط e power f times f dash. 4x power 3 هي الديريفاتيف of x power 4 يعني جوه الانتجرال دي أنا عندي two functions x وال 4x power 3 times e power x power 4. الاكس دي polynomial سهل قوي نجيب لها derivative لان ده هيقلل degree of the polynomial وهيبسط الانتجريشن by parts. function دي فكأنها e power f times f dash ودي سهل قوي نجيب لها الانتجريشن. يعني في الانتجريشن by parts الاكس هنجيب لها الديريفاتيف الفانكشن التانية دي هنجيب لها الانتجريشن. فانتجرال of 4x power 3 times e power x power 4 كأنها بالظبط integral of e power f times f dash يعني هتبقى e power f. يعني انتجرال للكلام ده هيبقى e power x power 4. أما الديريفاتيف of x فهيبقى 1. دول التو فانكشنز اللي جوه الانتجريشن اللي هعمل لها انتجريشن ودي اللي هعمل لها ديريفاتيف. ده الانتجرال اوف دي وده الديريفاتيف اوف دي. همشي بالسيكونس ده بالظبط. الانتجرال ايكوالز الاكس تايمز الاماونت ده ماينس انتجرال اوف الاماونت ده تايمز 1 باي دي اكس. الانتجرال دي هتنزل زي ما هي دلوقتي مش هعمل فيها اي حاجه والانتجرال دي حلتها بالانتجريشن باي بارتس وببساطه اتحولت ل x times e power x power 4 اللي هي دي x times e power x power 4 minus integral of d
times دي، يعني minus integral of 1 times e power x power 4 by dx يعني integral of e power x power 4 by dx. التو integral دولت هما نفسهم بopposite sign هيكنسلوا بعض، يبقى finally الانسر هي x times e power x power 4 plus constant c. Example: integral of x power 3 times e power x squared over x squared plus 1 all squared by dx. لو فكرنا نحل الإكزامبل ده بالانتجريشن باي بارتس هتديني ستيبس طويلة جدا ومعقدة وفي الآخر مش هتتحل. المشكلة هنا من الباور اوف اكس، أنا عندي هنا اكس سكويرد وهنا اكس سكويرد وهنا اكس باور 3، ده اللي صعبها. لو كانت اكس بدل الاكس سكويرد كانت هتبقى أبسط بكتير. السبستيوشن هنا ممكن تساعدني. assume x squared equals z، وده هيبسط البروبلم كتير. بالتالي 2x by dx equals dz. x power 3 يعني x squared times x، و dz equal 2x by dx، فمultiply by 2 up and down، فالاماونت ده هيديني dz، واعمل substitution ب z equal x squared. بالتالي بقى عندي half integral of x squared يعني z، e power x squared يعني e power z، و x squared plus 1 هتبقى z plus 1، و 2x by dx هتبقى dz. كده بقت بسيطة جدا. z plus 1 power 2 هتطلع في النيوميريتور بنيجاتيف اكسبوننت. دلوقتي بقى عندي 2 functions z times e power z و z plus 1 power negative 2. دلوقتي أقدر أعمل integration by parts. z plus 1 power negative 2 أسهل إني أعمل لها integration لأن ده هيقلل النيجاتيف اكسبوننت وهتبقى negative 1، لكن الديريفاتيف هيزود النيجاتيف اكسبوننت، فدي الفانكشن اللي هعمل لها انتجريشن ودي الفانكشن اللي هعمل لها ديريفاتيف. فالزد بلس 1 باور نيجاتيف 2 هعمل لها انتجريشن، والزد تايمز اي باور زد هعمل لها ديريفاتيف. انتجرال اوف زد بلس 1 باور نيجاتيف 2 هتبقى نيجاتيف زد بلس 1 باور نيجاتيف 1، والديريفاتيف اوف زد تايمز اي باور زد دي برودكت اوف تو فانكشنز. derivative of z is 1 times e power z plus derivative of e power z times z، يعني z times e power z. نقدر ناخد e power z common factor فهتبقى z plus 1 times e power z. الانتجريشن equals الاماونت ده times ده minus integral of الاماونت ده times الاماونت ده. هيبقى عندي z times e power z times negative z plus 1 power negative 1 minus integral of negative z plus 1 power negative 1 times z plus 1 times e power z by dz. يعني z times e power z times البراكت ده equals negative z times e power z times z plus 1 power negative 1، ودي كده خرجت من الانتجرال minus البراكت ده times الاماونت ده، النيجاتيف ساين هتتكنسل هتبقى بلس، والاماونت ده z plus 1 times e power z، وz plus 1 power negative 1 هتنزل في الدينومينيتور، والz البراكت ده هيكنسل up and down فهيبقى integral e power z by dz. integral of e power z هيبقى e power z ومultiply by half بالdistributive property فيبقى negative half of z times e power z times البراكت ده power negative 1 plus half of e power z plus constant c. substitute back x squared for z، يعني negative half times z بقت x squared times e power x squared، و z plus 1 تنزل في الدينومينيتور عشان negative exponent وهتبقى x squared plus 1 plus half of e power z. e power z يعني e power x squared plus c.